شي بعض المرات كتكون غادي ما عليك ما بيك، شاد اليمين ديالك، محترم القانون ديالك، حتى تروح اليمين ديالك. اليمين راه اللي كيدوز. تيخرج فيا عينيه بحال ما داير والو. من بعد ما طراو ليا بزاف د المشاكل في الطريق ومنهم هاد مول باليو، قلت عرفتي اش غادي دير، غتقصد البحر وغترتاح من هاد صداع الراس. هو الصراحة منظر زوين، ولكن الا بغا يزيد يزيان هي نهبط لجهة البحر. ما عرفتش الصراحة كيفاش غادي ندير، ولكن غالبا غادي ندوزها من جهة الصخر. هذه هي الفكرة اللي كانت عندي، ويا ريت ما جاتنيش في البال. حمار غا حمار. وانا الزنار. واش هذا هو الكورنيش؟ لا. ها؟ كورنيش. الاخر. شو دير؟ طلع من دوزها من هنا سلك. لا الكورنيش فين كاين؟ كورنيش هو هذا راه. لا يدوز به. من هنا. ولكن راه ما كاينش، خاصك ما بقاش فيه ديك الطريق بصراحة. لا. طيب. خاصك تزيد. هزو دوزها من هنا، بقى معاها من الحجر. لا صافي بلا صحابي راه باقا الطريق. غادي من الحجر من هنا تخرج direct. اصاحبي بناقص كاع. هادشي عاد زاد هادشي ياك. كنا ناوي جاي ليه راه ما حطيناهم ليه. حيت كنت محيد هاد الرمل. مشكلة اصاحبي. اصاحبي رجع بحالي كاع. الله يحفظك. ذاك اخي نغبرك عندك.